ماذا أقول؟ ماذا أقول؟ وأي شيء يقال؟ وأي شيء يقال بعد كل ما قيل؟ وهل قول يقال مثل قول قيل قبل ذلك؟ كما قال الشاعر: رب قول قيل في قول خير من قول يقال أو لم يقال. اللهم جرجر الزعيم القائد واديله بطيخ، اللهم بطخه، اللهم ادي الزعيم بطيخه من غير بذر. لسه الريس هيقعد يتفتف وبتاع، مش فاضيين احنا الحاجات دي. الزعيم يلهط على طول. وابعد عنه الامراض المتوطنه، اللهم قلل من امساكه واكثر من اسهاله. ويخرب بيت اللي بيكرهه، ويخرب بيت اللي بيحبه وهو جواه بيكرهه، ويخرب بيت اللي بيحبه وهو جواه بيحبه وواحد واقف جنبيه بيكرهه. الزعيم والقائد والثورة يخليهن ويخلي جميع الزعماء. اللهم خلينا جميع الزعماء والرؤساء واديهم الصحة والعافية، كل الزعماء. اللهم اخرب بيتنا احنا يا شيخ. اللهم موت الشعوب كلها في يوم واحد عشان الرؤساء يصحوا الصبح ما لوش حد يحكموه بقى، ما لوش حد يحكموه بقى، يجيبوا عقد عمل ويروحوا السعودية بقى. اللي عايز مروحة يجيب، واللي عايز خلاليط يجيب، كل زعيم يجيب اتنين، يخلي واحد ويبيع واحد، يبقى دخل ده في ده كله ما دفعش حاجة. ما انت معاهم برضه، بس انت مش هتروح السعودية، انت هتروح كوالالمبور. انما احنا احنا ولاد كلب، احنا بنضايق الزعماء وبنعطل عليهم، هم فاضيين لنا الناس دي. اللهم افقرنا واغنيهم، اللهم خد مننا واديهم، اللهم شلحنا وغطيهم، اللهم انفخنا وفسيهم. انت ممثل عظيم يا زنجر. اللهم فسيك انت كمان يا باشا مع الزعماء والقادة والثوار، واجعل مثواك الجنة، وان شاء الله نشوف لك جنازه عسكرية زي الفل، والجثمان مسجع على مدفع وملفوف في ورقة بفره.